السلام عليكم اخوت. دونك نكملو كوريكسيون. بقينا هنايا نعطيو دابا الار دي ام نشوفو طورسيون. دونك لا tâche de 3 détermination du diamètre de l'arbre 40 et choix de ce matériau. Donc toujours on se réfère à la page 16 sur 17. Donc hypothèse, on ne tiendra compte que des actions mécaniques provoquant la torsion de l'arbre porte pignon 40. Donc نشوفو غير torsion. La question A, calculer le moment de torsion MT en Nm transmis par l'arbre porte-pignon 40. Donc, les données, les données de 2, 3, la tâche 2, 3, on a l'effort tangentiel appliqué sur les crémaillères, le pignon 41, donc, et le diamètre primitif, qui est 84 mm. D'accord, donc, هنايا عندنا معروفة لو كوبل كيساوي لي فور فوا لا ديستانس اللي كتسيباري داك لي فور على لو سونتر فين اللي كيدور بارابور ليه. داكوغ، دونك هادي هي بار ديفينيسيون لو كوبل، و لو كوبل سي لو مومون. دونك لو مومون دو تورسيون هو لي فور فين كاين. دونك شنو عندنا حنايا؟ حنا عندنا واحد البينيون 41 اللي كتدفع لنا واحد الكريمايير. داكور، دونك هاد البينيون هادي نورمالمون باش تقدر انها تدفع خاص تكون كتابليكي واحد لي فور اف باش يعطينا هاد لو كوبل هذا. داكور، لو اف داير بحال هكذا، هو هذا لو اف. دونك شحال كيساوي لو كوبل اللي هو لو مومون دو تورسيون؟ شحال كيساوي لي فور فوا لو ريون ديال البينيون، لو ريون بريميتيف ديال البينيون، حيتاش دابا حنايا هاد البينيون راه كدور بارابور للسونتر ديالها. دونك يعني لو كوبل اللي كنحسبو هنايا بحال دابا هنايا حنا كنحسبو لو كوبل يعني ديال هاد لي فور اللي كيدور بارابور لهاد البوين هذا. دونك هاد البوين هذا هو هذا اللي في السونتر بالنسبه لهاد البينيون 41، ولي فور هو هذا راه مابليكي هنايا، هو هذا اف. دونك لو كوبل كيساوي لي فور فوا لو ريون ديال البينيون 41. لو ريون ديال البينيون 41 هو دي سور 2. دونك هي هادي البينيون 41. دونك البينيون 41 مركبه على لاكس 40. دونك الا كانت هادي كيتابليكا عليها واحد لو كوبل اللي هو ام تي اللي كنحسبوه، راه كيتابليكا على لاكس 40. داكوغ، دونك دابا غادي ندوزو ونقولوا اشنا هو لو مومون دو تورسيون. لو مومون دو تورسيون هو لو كوبل اللي هو لي فور طونجونسيال اف تي، هو هذا يلاه راه عطاوه لنا، فوا لو ديامتر فوا لو غايون بريميتيف ديال البينيون كريمايير اللي هو ديامتر سور 2. دونك غادي نديرو لو كالكول، نديرو لابليكاسيون نيميريك. عندنا الاف تي هو 2551 و لو ريون بريميتيف هو ديامتر سور 2 هو 84 في 10 أس ناقص 3 مقسوم على 2. علاش ضربنا في 10 أس ناقص 3؟ حيتاش دابا بغاو لو مومون اون نيوتن متر، الوغ كو عندي هذا لو ديامتر عندي بالمليمتر، دونك خصني نحولو للمتر. داكور، غادي نلقاو بان لو مومون دو تورسيون كيساوي 107.4 1420 نيوتن متر. Donc voilà, ندوزو la question suivante. Calculer en appliquant la condition de rigidité à la torsion. Le diamètre minimal des mines en millimètres de l'arbre porte-pignon 40. Pour la suite des calculs, prendre MT qui يساوي 110 نيوتن متر. شحال لقينا حنايا؟ لقينا 107. دونك كيبان بان داك الكالكول اللي درناه راه صحيح. كنا لقينا شي 5000 ولا مثلا لقينا واحد 0.5 نيوتن متر، داكشي ماشي كوريكت، ولكن حنا لقينا 107. داكوغ، دونك شنو قال لي؟ كالكولي اون ابليكون لا كونديسيون دو ريجيديتي. اشنا هي لا كونديسيون دو ريجيديتي؟ حنايا كنعرفوا لا كونديسيون دو ريزيستانس، ولكن في الطورسيون كيكون عندنا بهم جوج، كيكون عندنا لا كونديسيون دو ريزيستانس اي لا كونديسيون دو ريجيديتي. هادو خلاص لي دوني. لا كونديسيون دو ريجيديتي شنو هي؟ هي تيتا ماكس خصها تكون انفيريور لتيتا ليميت. دونك شنو هي تيتا ليميت؟ ها هي تيتا ليميت عاطينها لي 0.5 دوغري بار متر، اللي هي 0.5 بي مقسوم على 180 راديون بار متر. اتونسيون راه خصني نديرها براديون بار متر. دونك ها هي تيتا ليميت عندي معروفه. دابا تيتا ماكس شنو كتساوي؟ تيتا ماكس عندنا واحد العلاقه في التورسيون، عندنا ام تي كيساوي جي اي فوا تيتا. دونك بالنسبه لو مومون ماكسيمال هو هذا اللي هو 110 نيوتن، غادي يكون كيساوي جي اي فوا تيتا ماكس. دونك غادي نجبدو تيتا ماكس اللي هي ام تي ماكس سور جي فوا اي جي.
دابا جي ها هو معطينا 8 في 10 أس 4 نيوتن بار مليمتر كاري. الام تي عندنا ماكس، الام تي هو هذا. والاي جي اشنا هو؟ الاي جي هو لو مومون كوادراتيك. داكور، دونك الاي جي هو بي دي اس 4 على 32 بالنسبه للطورسيون. اتونسيون ما تخلطوش بحال الفليكسيون. في الفليكسيون كيكون عندنا الاي جي، الاي جي زد ولا الاي جي اكس على حسب لاكس اللي كنخدموا عليه. غالبا كيكون الاي جي زد هذاك كيساوي بي دي اس 4 على 2 على 64. ولكن بالنسبه للطورسيون الاي جي كيساوي بي دي اس 4 على 32. دونك غادي نعوضوا الاي جي هنايا. داكوغ، غادي نعوضوا الاي جي حنا عوضناه بي دي اس 4 على 32. وشنو خاصنا نجبدوا دابا الديامتر. شحال خصو يكون سوبيريور لواحد لا فالور. شنو هي هاد لا فالور؟ هي لو ديامتر مينيمال. داكوغ، غادي نجبدوا. دونك شنو درنا؟ يلاه طلعنا 32 هذه الفوق، مازال ما درنا والو. دونك غادي نطلعوا هاد الدال هنايا ونهبطوا تيتا ليميت ونديروا راسين كاتريام. داكوغ، فوالا حنا طلعنا الديامتر لهنايا وهبطنا تيتا ليميت، ها هي هبطناها، وبالتالي كلشي درنا ليه الراسين كاتريام. داكوغ، دونك دابا بقى لي ندير الحساب. غير اتونسيون لي زينيتي. دونك هادي عندي بالنيوتن متر، هادي عندي نيوتن مليمتر، هادي عندي بدوغري بار مليمتر. هادي اتونسيون تيتا ليميت خاصها تكون بالراديون بار مليمتر. دونك ما خصنيش ناخد 0.5، خصني ناخد 0.5 في بي على 180. فوالا. دابا في الار دي ام غالبا يعني ها هو لو ديامتر الا لاحظتو كيطلبوه ليا بالمليمتر. دونك من الاحسن داكشي اللي عندي بالمتر نحولو للمليمتر. هداكشي علاش هاد 110 اللي هي لو مومون دو طورسيون ضربتو في 10 أس 3 باش هاد المتر نحولو للمليمتر. داكوغ، هاد جي خديتو كيما هو حيتاش عندي بالنيوتن بار مليمتر. دونك انا قلت غادي نحول كلشي للمليمتر. دونك هذا ديجا عندي بالمليمتر كاري لتحت. داكوغ، دابا بقات لي هادي خصها تكون بالراديون با متر. ولكن قلنا حنا غادي نحولو المتر، اي حاجه فيها المتر نحولوها للمليمتر باش في التالي نلقاو لو ديامتر اون مليمتر. داكوغ، دونك هادي ضربناه هنايا لتحت في 10 أس 3. ها هي باش نحول من المتر للمليمتر ضربناه في 10 أس 3. داكوغ، دونك عندي نيوتن متر، وعندي هنايا نيوتن على المليمتر كاري، وعندي هنايا راديون على المتر. دونك شنو غيكون عندي؟ غادي يكون عندي نيوتن على المتر أس 3 المليمتر أس 3 ياك، وعندي نيوتن في المتر هنايا في المليمتر باردون. دونك غتمشي لي نيوتن مع النيوتن وغادي يطلع لي داك المليمتر او كاري نضربوه في هذا المليمتر اللي هنايا. شنو غادي يولي؟ غادي يولي مليمتر أس 4. ملي غادي ندير ليه الراسين كاتريام غادي يولي مليمتر. داكوغ، دونك توجور خاصني ندير هاد الاناليز ديال لي ديمونسيون باش نتاكد داكشي راه صحيح. دونك دي مين كيساوي 35.59 ملم. داكوغ، فوالا انا لقيت لو دي مين. جو باس لا كيسيون سويفونت. دونك كنشوف بروندر دي مين كيساوي 36 وانا الدي مين يلاه لقيتو 35.59. دونك راه داك الكالكول اللي درت راه صحيح. الا لقيت شي فالور بعيده اتونسيون خصني نعاود الحساب ديالي. كالكولي قالك كالكولي لا كونترينت طونجونسيال ماكسيمال دو ماكس اون نيوتن بار مليمتر كاري دو طورسيون. دونك عندنا نورمالمون علاقه معروفه باش نجبدو لا كونترينت ماكسيمال انطلاقا من لو مومون دو طورسيون. هي هادي. دونك هادو هما لي دوني. عندنا طو ماكس هي لو مومون دو طورسيون ماكسيمال اي جي على غو ماكس. ولكن لاحظ معايا يعني راه قايل لنا في لي دوني لي سينغولاريتي دو فورم او نيفو دو لاربر بروفوكون اون كونسونطراسيون دو كونترينت كتي كيساوي 3.85. شنو معنى الكونسونطراسيون دو كونترينت؟ دابا داك لاربر هذاك اللي عندنا فيه واحد الرينير دو كلافيت. دونك بحال الا درت واحد الفابلس في لاربر ديالي، يعني ان كرييت واحد لو بوين دو فابلس في لاربر ديالي. وكا كان مثلا كامل سيلندريك ما فيه لا حفره لا والو ما غاديش ناخذ كاتي. ولكن دابا انايا منين ضعفت داك لاربر ديالي في ديك البلاصه فين كاين الكلافيت، دونك كيقول لي خاصك تاخذ هاد الكوفيسيون بعين الاعتبار. الكوفيسيون دو كونسونطراسيون دو كونترانت، يعني ان لي كونترانت كيتجمعوا تما وكيحاولوا انهم يقطعوا لاربر في ديك لو بوين هذاك. دونك الا ما خديتش هاد الفينومين هذا بعين الاعتبار غادي يتهرس ليا لاربر. دونك خاصني بحال كنكبر لو مومون دو طورسيون كنكبرو بهاد الكوفيسيون هذا. داكوغ، دونك خاصني نزيد هاد كاتي الى عطاوه لي. دونك الام تي ديجا عندنا، الاي جي وغو ماكس نحسبوه.
الاي جي قلنا هو بي دي مين أس 4 على 32. الغو ماكس هو دي مين على جوج. علاش دي مين على جوج؟ حيتاش هاد الغو ماكس كوريسبون لا كونترينت ماكسيمال. داكور. الطون ماكس فين كتكون طون ماكس في الاخر؟ الا جينا نشوفو التورسيون، دونك هادي هي لا كونترينت دو تورسيون في واحد الاربر. داكور. دونك فين كاينه لا كونترينت دو تورسيون؟ كاينه في هاد لا ليميت هنايا، كاينه مع التالي ديال الاربر. دونك كاينه يعني لو غو ديالها هو لو رايون. داكور. دونك لو غو ماكس هو diamètre sur 2. داكور. دونك الا بغينا نحسبو غير طو ديال هاد لا زون هادي، غادي ناخدو غير هاد لا ديستونس هادي. بغينا نحسبو طو يعني لا كونترين في هاد البلاصه هادي هي، غادي ناخدو غير هاد لا ديستونس هادي هي. دابا انا كنحسب طو ماكس، دونك غادي ناخد لو رايون اللي هو لو diamètre sur 2. داكور. دونك جو باس، غادي نختزل، غتمشي ليا 32 مع الجوج غتبقى ليا 16، دي مين غادي تمشي ليا دي مين اللي لتحت، وهنا تبقى أس 3. دونك بي دي مين ولا دي 15، دونك هادي سي دي 40 ماشي دي 15، أس 3 على 16. داكور. دونك غادي نعوض توجور، المهم خليو دي مين، هادي راه ايرور ماشي مشكل. دونك هذا سي دي مين ماشي دي 15. داكور. خصني نقول دي مين ولا دي 40. دونك غادي نعوض كا تي ام تي الاي جي على غو ماكس هي هادي، هي بي دي أس 3 على 16. غادي نطلع 16 الفوق وندير الحساب ديالي 16 فوا كا تي فوا ام تي. دونك شنو باش طالب ليا؟ نيوتن بار مليمتر كاري. دونك لاحظتوا ديما كنرجعوا للمليمتر، حيتاش في الار دي ام راه حنا كنحسبوا لي ديامتر ديال لي زاكس اون مليمتر. داكور. دونك غادي نحاول نرجع كلشي للمليمتر. دونك كا تي هو 3.85، الام تي 110 ضربته في 10 أس 3 حيتاش عندي 110 نيوتن متر. دونك داك المتر حولته للمليمتر، وهادي عطاوها لي بالمليمتر. دونك غادي نحطها كما هي، غادي نلقى طو ماكس كتساوي 46.2291 نيوتن بار مليمتر كار. داكوغ. جيسبر يكون الكالكول باين، وردوا بالكم لهاد الكوفيسيون دو كونترانت، هاد الكوفيسيون ديال الكونسونطراسيون دو كونترانت. دونك الا عطاه لك خاصك تاخدو بعين الاعتبار، ما عطاهلكش غادي نديرو غير ام تي sur اي جي فوا على غو ماكس. داكوغ. دونك جو باس لا كيسيون سويفونت. قالك ديتيرميني لا ريزيستانس élastique au glissement minimal REG min en Nm du matériau de l'arbre 40 afin de respecter la condition de résistance et en déduire la résistance élastique. دونك ها حنا دابا كنهضروا على لا كونديسيون دو ريزيستانس. عقلتو قبيله قلنا لكم كاين جوج، كاين كونديسيون دو ريجيديتي اللي هي تيتا ماكس خاصها تكون انفيريور ا تيتا ليميت، وكاينه لا كونديسيون دو ريزيستانس. اشنا هي لا كونديسيون دو ريزيستانس؟ الا لاحظتوا دابا عاد يلاه حسبنا طو ماكس. دونك لا كونديسيون دو ريزيستانس عندها علاقه مع طو ماكس. لا كونديسيون دو ريزيستانس هي طو ماكس خاصها تكون انفيريور ا ار او جي سور اس. شنو هي ار او جي سور اس؟ هي الار بي جي. داكوغ. دونك كنقولوا طو ماكس انفيريور و ايكال ار بي جي، وداك ار بي جي براسها كتساوي ار او جي سور اس، و ار او جي كيكون علاقه عندها مع الار او. داكوغ. اتونسيون كاينين ثلاثه خصنا نرد بالي ليهم. دونك كاينه ار بي جي، كاينه ار او جي، وكاينه ار او. دونك ار او جي هي لا ريزيستانس élastique au glissement. داكوغ. الار بي جي هي ريزيستانس بلاستيك au glissement. الار او هي ريزيستانس élastique à la traction. داكوغ. دابا انا شنو قال لي جبد ليا الار او جي ميني. دونك هذه هي الاولى باش غنبدا بها، ما نحمقش راسي نجبد ار او جي ميني. شنو هي ار او جي ميني؟ هي واحد لا فالور، يعني ار او جي غادي تكون سوبيريور لواحد ار او جي ميني. شنو هي؟ غادي عندي طو ماكس وعندي الاس، ها هو الكوفيسيون دو سيكوريتي. الاس ها هو on adopte pour cette construction coefficient de sécurité كيساوي اس كيساوي 5. دونك ار او جي سوبيريور لشي حاجه، شنو هي هذيك الحاجه؟ هي ار او جي مين. دونك جو كالكول 46.2291 نضربها في 5، غادي نلقى بان ار او جي ميني هي 231.1455 نيوتن بار مليمتر كار. دونك هنا لقيت ار او جي مين. داكوغ. شنو قال لك؟ اي اون ديدوير لا ريزيستانس élastique مينيمال ار او مين. منين نجبد ار او مين؟ هاي عندي لي دوني تيقول لي ار او جي كيساوي 0.7 فوا ار او. دونك باش نجبد ار او غنقول هي ار او جي مين مقسوم على 0.7. فوالا.
Donc RE min هي REG min divisé par 0,7. غادي ندير l'application numérique. Donc RE min هي 231,1455 déjà لقيناها هي هذه قسمها sur 0,7. Donc la résistance élastique à la traction minimale هي 330,2870 نيوتن par مليمتر كاري. كناخذ 4 ديال لي شيفر حيتاش قالها ليا في الاول ديال هاد لاطاج. D'accord. Donc je passe la question suivante. هذه هي آخر question هنايا بالنسبة ل RDM. قال لك choisir la nuance optimale du matériau qui convient pour cette construction. Donc عطاني بزاف ديال لي nuances usuelles اللي كاينين في الاندستري نقدر نشريهم بسهولة. داكوغ. عندي هذا عندي هذا عندي هذا، كل واحد عنده واحد ال RE ديالو. داكوغ. دونك انا شنو خاصني داك ال RE مين اللي عندي ناخذ شي واحد سوبيريور جوست سوبيريور عليها. داكوغ. دونك غادي نختاروا هذه اللي عندها RE مين 350. اتونسيون ما نجيش نبقى نقارن ب RE جي مين، ما خصنيش نقارن بهذه، خصني نقارن بال RE مين اللي حسبت. داكوغ. داكشي اش قال لك هو جبد بعدا ال RE عاد سير قلب على الاخر. وديما كما كنعاود ما خاصكش تختار هذا الماتيريو الثاني، خاصك تختار لي جوست سوبيريور غير اللي كبير عليه. داكوغ. دونك la nuance optimale du matériau qui convient pour cette construction هو 38 CR2. داكوغ. فوالا دونك انا لقيت لا نيونس ونحبسو عند هنا باش ما نطولوش الفيديو. سالينا لار دي ام. دابا غادي ندوزو في البارتي 5 البرودكسيون.